لما لاحظنا المباراة كانت صعبة، كانت ثلاث أشواط، الحمد لله اللي قدرنا وفزنا، وكانت ضد فريق جزائري صعب ثان. الحمد لله اللي قدرنا نتوجوا بهذه الذهبية.